Allah. Masyaallah. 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 Kamu kira nu mo. Masyaallah. Masyaallah. Kalau saya di syafal Rabbi al-Qis. Amin. Karena di doa itu Allah berkata dazim dengan Rabbi al-Qis. Amin. Karena Rabbi al-Qis. Amin. Insyaallah kursi ila gara-gara mati. Hazini adda asratu batmujur. Gabasen fadli baronsa Wati kawajil dalee cubo dan kemudian kita darasi tebarra gurra kama dulu gurra kalbi lahana. Dagesani? Gurra kama dina tesni kalbi bakra ila tambeng. Wani beratani jiru. Sanef. Gurra kalbi ka borobbi sanago. Amin. Gurra kalbi ka borobbi sanago. Amin. Kata nyama kam bacci tani kam mutu sala borobbi sanago. Amin. Sanef. Awasa kanya. Rabbi kita subhanahu wa ta'ala. فاعلم انه لا اله الا هو واستغفر لذنبك بعد انا محمد كان قبل ما ربي كم عليك نجبر باقي برد ربي سبحانه وتعالى اكاسما امنتي اسلام امنتي برم سرك دابن آية درابوته اقرا آية قراي نما قراي تو عباده كلا نما قراي تو واندلا بوبيغي نيندلا غادولا واندلا بيبودي كما سرتي سنف نبي كان عليه الصلاة والسلام حديث بخاري حديث مالك حديث صحيح حديث تعلم العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة برون سبلاتون قرآن قراون برون سبلاتون أو مسلمة ديراتي فينا ديركمجي أو مسلمة كافي قدام مدرج ديركمنا أجي أواسكني صريف لوتي برون سبلاتون لو ديركمي كتاتي براتون كمو براتون كمنا عليكم صريف ورا برون سبلاتون ربي سناكم آمين. آمين. ربك سبحانه وتعالى عين ابن سمالك إن الذين يتلون كتاب الله ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وينفقون مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون التجارة لن تبور رب سبحانه وتعالى وريتن قرآن ربي كلام قرأتي قرآن أبو جنبك قرأتي قرآن لذي معنى وجه قرأتي قرآن لفظي لتي كاري فكيرو هي لفظي كاري هي كاس كبري نمنو قرآن كاري أكاسما إيغانا أماس كان صلاة كان زكاة النتي كوان ربين كنيجرا أيسان تاتوس والباسي تاتوس وان ربين كنيجرا كو ربين كنيجرا هنه نجد خساران كامني نجد تلفين سابقون دليمتو نجد جيراني جرب سبحانه وتعالى ولا نجد سنجد جرب نوارو آمين جرب لن تقول جرب سبحانه وتعالى نجد خساران كامني نمني واني أكان نجد دربو في الوجه نجد خساران كامني